استاذ، هذا شعرك طبيعي؟ هذا لا. فوق؟ هذا زرع، هاي باروكة. استاذ، خليك مستريح. بس كلش حلو. يحتاج شيء make up. لا، ما احتاج، يلا. بس كلش حلو. هذا اي، هذا باروكة، هاي زرع بالهند سويتها. حلو. حلو، كلش حلو. فنانين كلهم يقولوا وين؟ قلت لهم بالهند، 80 ورقة. هاي. انا ضيفه وياك. لا. والله. يا ضيف. ها؟ الشاعر. شاعرة. اي، حلو. حلوة؟ حلوة، كلش حلوة. تعرفي الشعر؟ اني؟ اي. لا، يعني لا، شايفتها كشاعرة. ايه. يعني حق بالشعر؟ ها؟ بس الشعر القديم؟ اكيد، يعني من انا صغيرة اكتب شعر. بس هاي المرة اول مرة اظهر على الشاشة وما ادري. اول مرة؟ اي، وحيل بس كلش مرتب. حلو يعني. اي. يعني على بال ماكيرة. هم؟ عبالها ماكيرتي. لا، مو ماكل. انا احبك كلش، انت كنت اتمنى اشوفك. تسلمين، اشكرك اشكرك. يا سبحان الله، شوف الله، يعني الدنيا دوارة. الدنيا دوارة معودة. حبيتني استاذ؟ تمام. إيه. الشعر هو الشعر. انا فعلا احب الشعراء. اي والله، شعبيين. انت شعبي لو؟ حياتي حياتي. شعبي لو؟ اني شو تريد؟ شعبي، تريد على الحب، تريد على حلو حلو. يعني اكثر شيء اني اول مرة اشوفها. صدق؟ ان شاء الله راح تتابعني إن شاء بالفيسبوك الله. يلا وبالانستغرام خلينا نسمع وبالتويتر. نسمع الشعر حتى نشوف ناخذ رايه الاستاذ اكيد. اصاحب عدي. من بعد صاحبت كل الناس. حلو. ويا صاحب احد بلقاه ما حلو. حلو، يلا يلا. استاذ، اني مرتبكه كلش. يلا، okay. خايفة بس حسمعك. شعر حب وغزل. إيه، حب. غزل. يلا. مو شعر شعبي شيء عندك؟ هو عن الشعر. حب تريد؟ يا عن حب إيه. هو شعر شعبي، يلا. هواي احبك. الله. بعد ما عاد تقول والله. إيه، مو حكي حلو، حكي. حكيه، طريقتها. إيه، طريقة. طريقتها حلوة، اي، okay. هواي احب. يلا. هواي احبك. حلو، لا. لا. خلينا نسمع. لا لا. حلو. سكت. جاهز. سكت. هواي احبك، هواي احبك، يا شمعتي، يا صباح الله وفرحتي. حلو. يا نظر عيني وكحلها، ويا تراتي وذلتي، من تغازلني على نجم الحب اطير اطير واترس الدنيا بضحكتي، والصبح الصبح لو ما ضحكتك تكسر الخاطر غرفتي. عافية عليه، صح لسانك. عودتني عودتني بصوت. شنو هي؟ بس حبيتها، ما صح لسانك. حلو. بس هاي مو مالتها. الشعر، السالفة. حلو الشعر. ماني ضحكت مؤمن، لأنه مو مالتها. هذا الشعر مال غير شاعره وهي قاعدة تقرا. اي، بس انا قلت مو لك. قلت تكتبين، تعرفين اي. تكتبين؟ اكتب، اعرف. يلا شو سمعيني؟ حقيقة بس انا شنو اريد اقول استاذ عدي؟ لا، ما اريد تكملين شعر. اسمعك كتاب. لا، ما اريد تكملين لانه اول شيء قريتي شعر مو مالتك ومنسبته لروحك. مو وهذا وراك الشيء- الخورد، يعني اندمج. بس ويا. أنت شو رأيك بيها؟ حلوة؟ حلو شعرها، والقصيدة حلوة نطلع من حلقها، وكلك على بعضك حلو مثل ما نقول. انا ما مقتنع حقيقه، ما مقتنع بها. لا. أستاذ عدي. الشاعر انت المفروض إيه. تتبنون هاي الطاقات الشابة بالقناة تبرز شاعر، ما عندها شاعرات قليلات. زين. بقدر اصعد الصبر. اني ارد ادعمها، بس هي ماخذه ضجه اكبر من حجمها، يعني يعني هاي. ماخذه اكبر من حجمها. امسحيها بدون 111 مليون. مليون واحد، مليون. متابعين. 111 مليون لا، متابع. متابعيني العمل مالتي دا اسوي. هذا حلو حلو والله. اي، يعني 111 مليون، بس انا شو اقول؟ يعني هسه مثلا انت من تنزل صوره لك ايش قد تحصل كم like؟ 80. 80. اي، 100 دولار. 100 like. اي. زين. اي، حصل. هي تحصل مليونين و3 ملايين like. دعوة. وما معروفه. هي ما معروفة بالتلفزيون. هاي. فاحنا ايش نحكي؟ نحكي على موضوع انه ال social media اكو بيه ناس دي يصيرون نجوم. social media. اي. أيوة. social media، بس يعني كله في ال social، بس هي social media، okay؟ اي، ال social media يعني مواقع التواصل الاجتماعي. Okay sir. إيه، نعم. وبيريكسن ان بايكلوكس يعني شلون؟ يعني هذا بال اندفيشن يصير به تراندن. Thrombin pack. يعني احنا يعني لمه واحده. فشو تصير؟ هذا اللقاء هذا بعد يكمل الكاميرا بدل، انا راح اطلع. لا، هسه بس. الله يخليك. بدنا نحكي على موضوع. donation و لا لا، مو donation، انا دا اقول لك انه هاي اللمة تصير طيب، يعني بهذا ما المواقع. تحترمني؟ لا، مو ما احترمتي يعني لقاء احنا على الفطور واني احترامات. استاذ استاذ، احنا بدنا نحكي على مواقع التواصل الاجتماعي. اكو بناس اذا تدخل تسوي الناس نجوم، هم ما يستحقون ان يكونوا. يا نجوم انت. ايه، تي هاي واحدة من لوليتا. يعني لوليتا والله واحدة من يعني راسا صارت نجم علينا وتقول واحنا يعني صار سنين نركض ونتعب. محصل لك وصبح like انت؟ وليل. محصل لك like؟ والله حصلت 80. تحكي؟ اي والله، انا هسه يعني صار لي 20 سنة بالوسط، يعني ما واصل لا. 40,000 اني عندي. أنا نجمة ومشهورة ومعروفة. وشنو إيه، بس النجمة؟ نتبنى هاي، لازم موضوع تبناها استاذ ياسر، يقول لمدير قناة او المسؤولين انه يشوفوا بكت لا عسى ولا علا، بس يعني حلوة جميله. okay، اني ما مقتنع انه هاي اللي مسويتها الروحه كلها. ليش؟ بس انت لا، لا تتعلين صوتك. بس دقيقه، خليني اوقف كاميرا. بوقف كاميرا. بابا، لا تعيطين. ليش تعيطين ابوي؟ شنو تعلين صوتك علي؟ لا، شو اسوي؟ ليش تعلين صوتك؟ ايوه. هيجي؟ كاميرا وقف رجع. تفضل استاذ ياسر. انت ليش اي تعلين عافيه. صوتك؟ عافية عافيه، صير نجمه، والله صير نجمه استاذ ياسر، والله صير نجمه. ما اعرف، يلا خلينا ناخذ رجاء، لا تعلين صوتك. okay استاذ تعلي ياسر. صوتك. تدلل ولو. رجعنا وياكم اكيد، ويانا عدي احمد ولوليتا. عدي عبد الستار. عدي عبد الستار. لا، ليش اقول عدي احمد؟ شو احمد؟ ها؟ شنو احمد؟ لا، ابويا ابويا، اتذكر ابويا. تذكر. مو خبطت ويا ابو، اسف، أعتذر. كبرت. عدي عبد دعيت عدي. لا لا، عدي عبد الستار، اسف. عدي أنت اسم عبد الستار. انت اسم كبير، اسف، بس انا غلطت لاني خلطت وياها لان ابوها اسمه احمد، اعتذر. عدي عبد الستار اسم كبير ومهم ونحترمه ونقدره اكيد، بس انت يعني انت ما تشوفين روحك شوية مغروره؟ يعني كلش مغروره. لا، بالعكس، متواضعة. لا، ماكو تواضع. الناس كلها تحبني ماكو والحمد حب لله بالمطلق. والشكر. ماكو حب بالمطلق لوليتا. ليش؟ يعني ماكو ليش واحد أستاذ يحبوه هيك يعني؟ بالمطلق، لازم اكو ناس تحبك وناس ما تحبك. هسه شفتي استاذ عدي طلعوا تقرير انه ناس تحبه، ناس ما تحبه. لا، الناس كلها تحبني، اني ما حد ما يعلق لي بالسوء. بعد انا ايضا، انا همت اريد كل الناس تحبني، ما اريد واحد. هي لوليتا هي شكل انا شو العد. صار لي مو 30 سنة بالتمثيل. كيف يعني تحكي؟ كيف؟ شنو يعني تطلع مظاهرات مثلا، الناس هي اللي تعلق لك ما احب. احكي عدل، بس احكي عدل، هذا نجم كبير، احكي عدل، عيب تحكي. هي اسمها لوليتا. لوليتا. مو مظاهرات، مو مظاهرات. احكي عدل. اي هذا. بعد انت اكو ناس تحكي عليك واكو ناس، بس انا بنيه ومحبوبه. استاذ ياسر، الله يخليك خلي اطلع، الله يخليك خلي اطلع. لا، لا. وقف الكاميرا. لا، سوي. هاي مو يطلع برا. هي بنيه يطلع برا. شاعره. يطلع برا. يطلع برا. تعال. يطلع برا. تفضل، يطلع برا. شنو انتم النجوم؟ حاسين. هذه راح تطلع برا. زحمة عليك. اطلع برا. يا يلا. يلا. يلا، تفضل، يلا. انتم النجوم حاسبين روحكم. تفضل يعني، تفضل. غصبا ما عليك نجوم، هذا عدي احمد. إيه، عدي عبد الستار، عدي احمد، لا وين تعرفي؟ بدي كم وقف يا اخي، عدي عبد الستار، تفضل زين، عدي عبد، اكتب. عدي عبد اكتب. الستار، اسف اسف. اكتب اكتب قدامك. لا، آسف. عدي عبد الستار. عدي عبد الستار، اسف. وهاي لوليتا احمد يعني لوليتا تعرفها. أحمد. لا، مو خبطت بين اسمي واسمك. عدي، انت انطيت بي، يا انا احكي وياها، اقول لها انت مو هيك، انت كلش طققتها وكبرت راسها. اي، مو شعر حلو. شعر حلو، مو هي زحفت لها. حلو، حلو. كلش هواية كلش هوايه. لوليتا. مجدتها على هم حسابي، يعني هسه انت خربت البرنامج، من وراك خرب البرنامج. نعيد. شنو عيده؟ عدي، هي مالي عاده. لا، خربت البرنامج عدي. ها عيني ساب، ها عيني. عيسى مقابل يدافع لها وقدام الناس كلها انت حلوة وما أنا ما احلى من مدافع، عندك أنا ما مدافع وانت لها. احلى وحده بالدنيا. الناس ما مدافع لها. لا لا، سوت ما مدافع، تروح. ما مدافع، ما مدافع عني. غير ضرب الدقلات. جيبوا لي مي، جيبوا لي مي. غير ضرب الدقلات، انت غير ضرب الدقلات عليها. راح عدي. افطر، راح افطر، والله افطر. شو انت مسوي مني علينا؟ افطر ما تفطر. هاي. والله زحفت لها كلش انت عدي، كل زحفت أنا لها ما وخليتها أقدر. لروحك. انطوي جوره، خليه يطلع. بس هذا الشيء، الله يخليك، انا صوتي جيت إيه، خبرتني وعندي فطور وعندي عوائل قاعده. انت شو انت؟ شو انت؟ لا شو لا انت؟ تسوي تصرفات. مو تصرفات يا اخي، ما حط فلوسه وخليه يطلع. خذ برنامج، خذ برنامج، خذ برنامج هنا هيك معود، انت مذيع. انت واحد اثنين ثلاثه، هاي مال كوميديا. ياسر الله يخليك يا اخي، تقعد. تحترم. تقعد. انت تقعد. استغفر الله. ما صار. عدي خليني افرضك. والله ما صار عصبي. لا خليني افرضك عدي. ضمير. اي افرضك عدي. أنت يا تعطوه فلوس، يلا خليه يطلع يلا. يا ما فلوس، ما اريد فلوس، ما اريد فلوس. يلا. ما اريد فلوس، ما اريد فلوس. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. شو ما عليك انت، ما عليك. يا اخي يا اخي جبتني خبرتني وحسوي جلطة بيه من وراك. ما اريد، انت على كيفك، ما اريد افرضك عدي. لا والله مو انت لا صرت عصبي، انا ما صاير عصبي والله، 40 سنة عصبي صاير. بس اول ما بس انت كنت تروحك يا اخي. انت كنت تروحك. هي ابن انت كنت تروحك، تامات. انا كنت كنت تروحك. شلون كنت تروحك؟ حلوة ام حلوة حلوة ام حلوة حلوة ام حلوه. عدي ما لا تخليني اسوي وقف دوقف عني، دوقف دوقف. عدي عدي عيب عيب ولا عيب، تعال عيب عيب يا اخي. الله شنو الحكي؟ عمي عيب، شنو الحذاء؟ كوميدي بعدك انت. انا ما اعرف شلون ما يضربني بالحذاء؟ واحد انت مو برنامج واحد اثنين ثلاثة جابك هيك برامج وخابرني من الصبح من البحر بالليل تجي بال2:30 وعرفت اهلي قلت افوت على راحتكم. شنو باي؟ سويت بيه؟ شنو باي؟ انا صايم ورجلي في السكر. تضربني بالقندره عدي؟ انت ما ضربت، ما ضربت، مو ضربتني بالقندره. ايدي ضعيفة، ايدي من اذي. ليه تنرفزني؟ صار لك ساعة تسجيل وعدي احمد وما ادري شو عدي عبد الستار، هاي بيه هند احمد وليت احمد راسا قلت زين وجبت ابوي نسيته. انا شلون بقدم والبحر خابني عدي عبد الستار تجي اي راح تجي بعدين تغسل ابوي. هسه شو قلت للناس بالتلفزيون؟ ما يعرفوك؟ ها؟ ما يعرفوك؟ الله يخليك. اعرف ابوك. انا ما صار عصبي، ما صار عصبي. اخ بتجيب ماي الله يخليك، تجيب ماي يابا. مو تفطر، جيب ماي. مو تفطر انت شوية. عداوي اسف حبيبي، عداوي عداوي اسف، بيصير في شيء. عمي تعال جيب قعدة، تعال قعدة. تصفيق العضو يا احمد، تصفيق. شوف يا احمد تصفيق. قاعد الستار يا حبيبي. اي والله يا بيتي رجع. اسف اسف، خفت علي لانه تخربط. تعال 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 اقعد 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 حبيبي عدي. اسف. اقعد ابوي اقعد. اسف اني اسف. يعني كلها كاميرا خفيه. اي والله هاي البنية كاميرا خفيه. هذه بنيه كاميرا خفيه، هذه بنيه كاميرا خفيه. لوليتا حبيتها انت؟ حبيتها؟ بس انت ما قدرت اضغط عليه لانه شفته كلش رجله بعد ما يوقف عليها. اي والله رجله. نبهوني بالاستوديو قالوا دير بالك ترى بيه سكر ودير بالك ترى بيه. قام ترجع. لا بيك سكر وشنو بيك؟ اي هاي بس سكر. يلا رعد عاش ايدك سبع عبد الستار. هذا الحكي اللي شفته بالهذا هذا احنا مرتبيك يا حبيبي، احنا مسويه okay. واللي هاي كذب ما عندها قد متابعين، انت اكثر من عندها. okay انا اصلا ما عندي هاي لوليتا، لوليتا ما عندي لا فيسبوك، لوليتا ما عندها كل شيء. okay وهذول الناس اللي حكوا عليك كذب، ما قلت لك اصدقائك يقولون عليك هيك كله كذب. ماشي حبيبي؟ بس اسف شلون ضربتني بالقندره؟ عادي انا ما انتبهت. حلو برنامج ولا فكرت انه حصلت كاميرا خفيه حبيبي. شفت الكاميرات، شفت انت يعني حلو، بس غيرت شوية عدي احمد. ايش بنت يعني ما عندك متقصدها. اي اي متقصد اقول عمود اغثك لان انا قالوا لي اكثر شيء يغث عدي، اكثر شيء انه ما تقول اسم ابوه. okay لان ثلاث مرات قلت. ها؟ ثلاث مرات قلت اول مرة بشت. يعني برنامج ويعني ما ابد ما تخيل. top top والله حبيبي، وان شاء الله الناس تونس في رمضان الكريم ان شاء الله. حبيب قلبي ويا ياسر man. حبيب قلبي. حلو. انت ال man وانت.